السلام عليكم، لاباس؟ كي دايرين؟ بخير. اليوم جينا نهضروا على واحد الحاجة من المعجزه، من العجائب الدنيا. مشيت للسوق بحالي بحال الناس. فاش مشيت للسوق شريت البطاطا، شريت الخضره، شريت كامل. وفعلا فاش جبت الخضرة للدار وانا كنلقى واحد الحاجة من المعجزة ديال الله، وانتم غادي تشوفوها. هذه من عجائب الدنيا، هذه خلقت الله، ماشي اخترعتها انا ولا اخترعتها، هذه خلقت الله وغادي تشوفوها. انت غادي تشوف. نعم سيدي، انت شوف اش لقيت في الخضره. هذه راه بطاطا حلوه، هذه بطاطا، شوفها مزيان. ها العينين، ها الفم، ها الحجبان، ها الودنين، ها النف ديالو. هذه راها من المعجزة، تبارك الله، من المعجزه. انا فاش شفت هذا الشيء اش غادي نقول لك، يعني جاتني بحال الشكل ديال التبوريشه. وها السيد عاود فاش شاف، ها السيد الصديق ديالي حتى هو اش غادي نقول لك، حتى هو جاتو نقول لك اكثر من التبوريشه. هو براسو فاش شاف، الاصدقاء ديالي كاملين فاش شافوها. ها الصديق ديالي عاود فاش شافها وغادي يقول هو راسو فاش شافها. شوف على الشعر وخص زير. واه انت الصديق ديالي عاود فاش شافها. مني كذلك. ها صاحبي عاود صديق ديالي عاود فاش شافها حتى هو. كيتحايط هادشي معجزة الله تعالى وتبارك. انت تشوف هذه راه خليقة الله، هذه انت شوف، شوف فيها مزيان. هذه راه الله اللي خلقها، ماشي صنعها شي واحد. انت شوف، شوف فيها مزيان، وجه ديال الانسان. انت شوف سبحان الله العظيم اش خلق. هذه واحد نقولوا من عجائب الدنيا، هذه راه معجزه. فين لقيتيها بالضبط؟ لقيتها في الخضره. في الخضرة ها هي، هذه راه بطاطا. ها انت باش غادي تشوفها مزيان. ها بطاطا، ها بطاطا، ها هي، ها انت شوفها مزيان. بطاطا راه ماشي كاين شي تصوير ولا بطاطا حلوة. ها هي بطاطا، هي شتيها؟ هذه بطاطا حلوة هذه، ها هي شوفها مزيان. ها هي راه بطاطا، ديرها من عجائب الدنيا. وين مدينة لقيتوها؟ هذه شريتها من السوق ديال الزغنغن. هذا السوق اللي عندنا، ال village اللي عندنا، واحد petit village هنا عندنا هنا ديال الزغنغن. قريب من الناظور. ايوا تماك لقيتها في الخضرة. ودابا اش غادي نقول لك، انا جاني الخوف في الحقيقة، جاني الخوف فاش شفت هذه المعجزة. ما نقدرش نقطعها ولا شي حاجة ولا اللوحة، انا ما سخيتش بها، انا براسي ما سخيتش بها. هي واش غادي نذبح بنادم؟ انت شوف فيها مزيان. ايوا واش نذبح بنادم؟ ها هي، ها انت شوف فيها مزيان. ها هي، ها هي، ها هي، دور عليها جنبها مزيان منا ودور ليها كامل، دور ليها. انا ما نقدرش نحاديها بالموس بحال ما يمكنش انا دابا غادي نقطعها ولا نحاديها. انت دابا اش غدير بها بهاد البطاطا هادي؟ هادي غادي تبقى عندي، غادي نخليها عندي في الدار ديالي بحال المتحف، وما غادي نلوحها، ما غادي نقطعها، ما غادي نخليها عندي. شوف واش غيوقع. الصراحة غادي تبقى عندي هادي، ما غاديش نلوحها. انت شوف فيها مزيان، هادي خليقة الله، هادي نعمه من النعمة اللي عطانا الله. لا موسى، الناس ما لاش الجن غاسمين غيعاود ديما انايا ولا يستشير يجاوب. ومازال غادي نديها عند الطلبة ونديها عند العلماء وغادي يعطيونا شي راي ديالهم حتى هما في هادشي، حتى هما غادي يعطيونا الراي ديالهم. راه كاين الفقهاء عندنا هنا، الطلبة عندنا، حتى هما غادي يعطيونا الراي ديالهم في هادشي اللي لقيت انايا. هادشي اللي كاين. هاي راه بطاطا ماشي شي حاجة، ها بطاطا، انا غادي ندورها كاملة تشوفها. راه بطاطا، ها هي، ها بطاطا، ها شوفها مزيان. ها الحجبان ديالها، ها العينين، ها الفم، ها الودنين. انت شوف فيها مزيان وصورها مزيان على خاطرك. ها انا ساموس خفت نقطعها بصح. ما نقدر نهدى في ممكن. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. باش نصالح.